السلام عليكم، رمضان مبارك سعيد علينا وعليكم بالصحة والسلامة وكل ما تمناو إن شاء الله. مرحبا. أصداق العيساويات، يا غرام المكناسيات، حبيبتي وحبيبة قلبي، ألا لا نمشي للناظر، ألا لا يكري لي البلاد، ألا لا نمشي للعواد، ألا لا يصوب لي محرات، ألا لا والحاج إبراهيم. الزميتة، الزميتة. بالنسبة لسلو ديالي، الطريقة ديال التحضير والمقادير مضبوطة، راني شاركتها معكم في جوج ديال الفيديوهات، فيديو شي عامين هادي بالطريقة التقليدية اللي كنديرو في المغرب دائما، والفيديو اللي شاركت معكم داك العام بواحد الإضافة اللي ما نقدرش نستغنى عليها نهائيا، منين جربتها ودرتها حمقني سلو وما نقدرش نستغنى عليها. فسلو كيجي معلك ولذيذ وما نعاودش لكم. اللي بغى يشاهد الفيديو غادي يطلع ليه ال link هنا الفوق يرجع ليه. بخصوص الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم التزيين ديال سلو او سلو بريستيج. انا كيعجبني بحال هكا صغيور، اي حاجة الصراحة صغيرة كتعجبني، وخصوصا في رمضان لان ما كتاكل غير العين. اي حاجة تتحطوها الا كانت كبيرة وهذا تيتبدا منها غير شوية وتتكرفص صافي، ما تيبقى يرجع ليها حتى شي واحد. فمن الاحسن بحال هكا صغيور تتحطوه تيتكال بالشهوة كامل. بالنسبة للمطبع انا درتو في هذا المطبع هذا على شكل ورده، كاينين عندنا اشكال بزاف كيتباعوا في محلات الشينوا موجودين والثمن ديالهم رخيص. كنزينو بالمكسرات، كيعجبني الصراحة هذا الشكل ديال سلو، كيجي شي حاجة رائعة ومغايره تماما. اللي جربوا اللي دار هاد الطريقة هادي ما تيبقاش يستغنى عليها، لان مني كديروا فيه المكسرات منوعة وخصوصا التمر والمشماش يابس كيعطيه واحد النكهة رائعة. مني كتهزو بالمعلقه وكتهزو دوك المكسرات مع سلو كيجي واحد المذاق مغاير، سبحان الله العلي العظيم. كيعجبني بزاف انا بهاد الطريقة وكنديرو بها دائما وكنحتفظ به، كنخليه عندي في ال congélateur، مرة مرة كنجبد وحيده بحال الشكل ديال الحلوة، بحال شي طورطه جبداها. الزميتة، الزميتة، الزميتة. هنا خديت مطبع غير simple باش نجمع فيه سلو، باش ندير نفس العلو ديالو ديال الاخرى الورده اللي درت، يبقى عندي نفس القياسات. صافي حطيته بحال هكا، خرجته من المطبع وغادي نطبع عليه بالنجمه. راكم عارفين رمضان النجمة والهلال. نديرو شي حاجة ضروري اللي تكون بحال هكا، اقتراحات انا اقترحتهم عليكم وانتم كل واحد كيدير داك الشكل اللي عجبو. هاد النجمة والهلال كنت درتهم داك العام كبار، درتها كبيرة. انا غادي نحط لكم هنا التصويره ديالها او لا لقيت شي فيديو وشوفوا كي جات. جات بزاف بزاف ديال الناس اللي عجباتهم، كافكار درتها كبيرة، حطيتها في الليلة ديال رمضان فوق الطبلة وهذا، ودابا فضلت انني ندير هادو صغيورين. وهذا حتى هو واحد الشكل درتو داك العام، نوريه لكم كاقتراح اللي بغى يديرو. وهاد الشكل هذا غادي نديرو على شكل هلال، راكم عارفين كلشي كيعرف يدير الهلال ساهل. ها نتوما كيفاش جات، هو تيجي زوين الصراحة. الكرياضات ديال حافظ مصطفى كنخليهم ما كنلوحوش لانهم زوينين، الحلوة كينفعوا الصراحة. واحد الوريده طاحت. انا تنديرهم في ال congélateur. السكر glacé كيبقى كيف ما درتو ما كيتحيدش. وهذه تناقشت عليها انا واحد السيدة ووريتو ليها في ال congélateur. السكر glacé كيبقى فيه يعني ما تيتخسر ما حتى شي حاجة، ملي كتجبدوه بحال هكا. انا ديما كيعجبني هاد الشكيلات هكا صغار، كنديرهم في رمضان ضروري، كنخليهم بحال هكا مقادين. شي نهير نبغي نقاد طبيله زوينة، وهذا كيعجبني انا هاد الشيء هكا صغيور يعني بريستيج. واصلا هاد البواطات هادو ديال الحديد هادو اصلا راهم تيحافظوا على الحلوة، راهم معروفين. بحال هكا تيكونوا عندكم موجودين شي نهار الا كانوا جايين عندكم الضيوف ولا شي حاجة على الفطور، كتحطوا واحد الطبق يعني اللي كيشهي وزوين. بحال هكا تتحطوهم. الا كانت عندكم شي بليصه باردة حطوهم فيها، بغيتو تدخلوهم لل congélateur دخلوهم، يبقاو حتى عام ما عندهم ما يطرى ليهم.